من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل ما شاء الله. والنهار لآيات واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين
ما شاء الله جزاكم الله خيرا